TVA récupérable surcharge وكنحطوا كل حاجه في بلاصتها لي مونطون غنجيبوهم لي من لا فاكتور. هنا 152 الف achat de marchandises toujours كناخدو لو dernier net commercial. ها هو لو نت كوميرسيال ما غناخدوش لو نت فينونسي. علاش؟ حيتاش ليسكونت عنده بلاصتو فين غادي نسجلوه في لو جورنال. وغادي نجيو دابا لو كريدي فين غادي يكونوا عندنا لي كونط دو ريغلومون. بحالاش غيكون عندنا ان كونط دو تريزوري اللي هو لا كيس وغيكون عندنا ان كونط دو ديت اللي هو ديت فورنيسور وغادي يكون لو كونط اسكونط اوبتونو بلو مونطون تاعو. اذا هنا 3000 درهم اون اسبيس لو ريست ا كريدي يعني ها هو لو نيت ابي تي تي سي 180552 غادي نحيدو منه 3000 اللي غادي تكون اون اسبيس يعني غادي تمشي غادي نخلصوها من لاكيس 3000 درهم. لو ريست اللي هو 177552 غادي يبقى علينا اون ديت اونفير لو فورنيسور وغادي نديرو لو كونط دو ليسكونط. حيتاش علاش ليسكونط هنا في هاد الحاله هادي سي ان برودوي بور لونتربريز اطلس كتشري دي مارشانديز ولكن كينقص ليك لو فورنيسور من لو بري وهاديك لا ريدكسيون est considérée comme un produit financier. نشوفوا la deuxième opération le 4 janvier 2019 et l'adresse la facture numéro 3 relative à une marchandise يعني هنا l'adresse c'est-à-dire l'entreprise Atlas adresse la facture numéro 3 relative à une marchandise. هنا خصنا نقولوا et l'adresse à son client à un client يعني هنا l'entreprise صافطات la facture يعني l'entreprise Atlas دارت une facture يعني l'entreprise Atlas est un fournisseur dans cette opération est un vendeur de quoi? De marchandises d'une valeur de 190 000 dirhams, TVA au taux de 20%. كاين هنايا un escompte de règlement de 4%. كاين les frais de transport, port forfaitaire hors taxe 2000 dirhams, paiement par chèque bancaire. La facture غادي تكون بحال هكذا. إذا هنا l'entreprise Atlas قلنا هو le vendeur هو le fournisseur doit à son client plutôt هنايا كنقولوا je dois à son client ولكن le client doit payer هاد le net à payer TTC. إذا montant brut تاع لي marchandises 190000. هنا ما عندناش لي ريدكسيون كوميرسيال عندنا غير اون ريدكسيون فينونسيير اللي هو ليسكونت 4%. 4% مضروبه في 190000 هي 7600 غادي نقصوها من 190000 غتبقى 182400. وغادي نجيو دابا لي ماجوراسيون كنبداو بلي فري دو ترونسبور. اذا كما كتلاحظوا بحال لا فاكتور اللي درت عاد دابا قبيله في هاد لوبيراسيون الاولى درت شنو فري دو ترونسبور جمعتو مع لو نيت فينونسيي وكيعطيني نيت ابي اور تاكس زائد تي في نيت ابي تي تي سي. هاد القضيه هاد لو كلاسمون هذا اللي درت هنا في حاله ما اذا كان عندنا بور فورفيتير. فاش كيكون لو بور فورفيتير حيتاش علاش كنجمع كلشي يعني كنجمع لي فري دو ترونسبور مع لو نيت فينونسيي كنسميه اور تاكس عاد كلشي كنضربو في 20%. في واحد المره كندير واحد لو كالكول ديال لا تي في حيتاش علاش لا تي في لو تو دو لا تي في اي لو ميم بور لي فري دو ترونسبور ولا بور لي مارشانديز. إذا 182400 زائد 2000 هي 184400 زائد لا تي في ب 20% راه تعطينا 36880. في المجموع في التالي غيكون عندنا ان نيت ابي تي تي سي ديال 221280. هنا فاش غادي نجيو لو جورنال كنديرو لا دات دو لوبيراسيون. بالنسبه لونتربريز اطلس هي قلنا هي كتبيع في هذه الحاله هذه اذا غادي دير فونت دو مارشانديز وغادي نبداو الاول بلي كونط ا ديبيتي اللي غادي يكون عندنا فيهم شنو حيتاش لو ريغلومون اي بار شيك بانكير غادي نديرو في الديبي لو كونط بانك 51 41 وغادي يجي تحت منه لو كونط دو ليسكونط. اذا ديما لو كونط دو ليسكونط كيمشي مع لي كونط دو ريغلومون مع لو كونط دو تريزوروري. هنا اسكونط غادي يمشي مع لو كونط دو تريزوري وغادي يكون عندنا اسكونط يعني سي اون شارج فينونسيير. بالنسبه لونتربريز اطلس كتبيع لان كليون ولكن هذيك لا ريدكسيون
بالنسبه لونتربريز اطلس راه كتنقص ليها من لو بري ديالها، كتنقص ليها من لو بري. اذا الا كانت غتنقص لك من لو بري راه ماشي ان برودوي ولكن سي اون شارج بور لونتربريز اطلس. سي اون شارج فينانسيير ابلي اسكونت اكوردي. ها لي فالور، ها لي بري نتاعهم ولا لو مونطون دو شاك اليمون اسكونت 7600. هنا في لو كونت بونك كنديروا لو مونطون دو نت ا بيي، يعني شحال غتدخل لينا في لو كونت بونك ديالنا. غادي يدخل هاد لو مونطون كامل نت ا بيي تي تي سي 221280. الا مشينا نشوفوا دابا في لو كريدي شنو غادي يكون، غادي يكون لو كونت دو فونت دو مارشانديز 190000، وغادي يكون لو كونت دو ترونسبور اللي شفناه قبيله اللي هو بور اي فري اكسيسوار فاكتوري. في الحاله نتاع لو ترونسبور فورفيتير ها هو بور اي فري اكسيسوار، غادي يكون لو كونت ايتا تي فيا فاكتوري او كريدي. اذا هنا ماشي بحال لو كا دو بور ديبورسي. في لو كا دو بور ديبورسي تما فين كتكون عندنا بزاف نتاع لي كونت في لو كريدي. شنو كنديرو ايتا تي فيا فاكتوري، وكنديرو ترونسبور سور فونت، وكنديرو ايتا تي فيا ريكوبيرابل. هادو كلشي كيكونوا في لو كريدي في حاله ما اذا كان عندنا بور ديبورسي. اما في لو بور فورفيتير ديما كنديرو غير لو كونت بور فري اكسيسوار، وكنديرو في لو كونت دو تي فيا ايتا تي فيا فاكتوري كنديرو فيه المجموع ديال لا تي فيا. يعني هاد 36880 فيها لا تي فيا على لو ترونسبور، فيها لا تي فيا على لا مارشانديز. كاينه اون ديرنيير اوبيراسيون اللي غادي يكون فيها لو بور ديبورسي. ها هي لو 5 جانفي 2019. L'entreprise adresse, يعني عاوتاني عندنا vente de marchandises ici. Elle adresse la facture numéro 5 à un client bien sûr, relative à une marchandise d'un montant brut de 200 000 dirhams, avec un rabais de 10% et un deuxième rabais de 5%. يعني عندنا deux réductions commerciales. TVA à 20%, port déboursé 1400 dirhams hors taxe. Paiement dans... Alors, شنو كنت كنقول؟ قلت لو بور هنا في هذه الحاله هذه لو ترونسبور اي ديبورسي دان مونطون دو 1400 درهم اور تاكس، وعندنا لو بايمون غادي يكون دون 2 موا ا كريدي دون 2 موا. دونك من بعد كيفاش غتكون لا فاكتور؟ غتكون بحال هكذا. عندنا هنا دو ريدكسيون كوميرسيال اللي هو لو رابي دو فوا، يعني عندنا ان رابي ا 10% و ان رابي ا 5%. الا طبقنا هاد لي دو ريدكسيون غادي نوصلو في التالي لهاد لو نيت كوميرسيال اللي هو 175000 درهم. وهنا غادي نجيو نزيدو لا تي في، نزيدو لي ماجوراسيون. غادي نزيدو لا تي في 20% 35000 درهم، هي 20% مضروبه في 175000. وغادي نزيدو لو ترونسبور لي فري دو ترونسبور 1400، وغادي نزيدو لا تي في ا 14% سور لو ترونسبور غتعطيكم 196000. ها 196 درهم هي لا تي في غير على هاد 1400. هاد ثلاثه نتاع لي زيليمون غادي نزيدوهم على لو نيت كوميرسيال غيعطينا 211 و 596. حنا دابا بيان سور حنا كنديرو لا كونطابيليتي دو لونتربريز اطلس، وقلنا هنايا لونتربريز اطلس راه غادي دير اون فونت دو مارشانديز. اذا شنو غادي نديرو هنا؟ بيان سور غادي تكون ولا غادي نقولو كاينه اون اوبيراسيون اللي ما بيناش هنايا. كاينه اون اوبيراسيون ما بيناش وماشي ضروري نديروه، اللي هي ديالاش نتاع لو ترونسبور. نهار مشات لونتربريز اطلاس لان ترونسبورتور، حيتاش عندنا بور ديبورسي، هادشي كيعني بانه لونتربريز اطلاس عطات لا مارشانديز لواحد لو ترونسبورتور، لواحد لونتربريز دو ترونسبور باش توصلها لو كليون، وخلصاتو ودارت ديك لي كريتور نتاع ترونسبور سور فونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. ولكن دابا حنا غادي نشوفو غير هاد ليكريتور هادي نتاع لا فاكتور نيميرو 5 نتاع لا فاكتور نيميرو 5 ادريسي او كليون. هادي تكون بحال هكذا لو كونت كليون حيتاش ريغلومون دون 2 موا بار لو نت ا بي تي تي سي. فونت دو مارشانديز بلو ديرنيي نت كوميرسيال 175000. وقلت لكم ديما كيكونوا هاد لي 3 كونت بحال هكذا. ايتا تي فيا فاكتوري غتكون فيها لا تي فيا سور مارشانديز اللي هي 35000. وغيكون عندنا هنا شنو؟ ترونسبور سور فونت، هو سي ان كونت دو شارج ديجا ديبيتي دون اون اوبيراسيون، راه دار 100% في الديبي من قبل، عليها جينا هنا ودرناه في لو كريدي. يعني بور لانولي باش نديرو ليه لا كونترباساسيون كنديرو ليه لانولاسيون 1400.
ودرنا عاوتاني ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج، ودابا كنديروا ليها لانولاسيون بالنسبه لونتربريز، ولكن كتولي على شارج دو كليون، يعني هذا الشيء كامل خصو يخلصوا لو كليون. هذا العدد كامل اللي عندنا هنا لا مارشانديز لا تي في سور مارشانديز ايتترا، غيولي عندنا اون كريون سور لو كليون دو سو مونطون لا. جو بونس كملنا، مبقاش لينا مازال شي حاجه. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. حاولت انني نشرح لكم يعني احسن طريقه ممكنه، واخا يعني يقدروا تلقاو في كيلكو بار، يعني تلقاو حاجه احسن من هذه اللي قدمت لكم انا يمكن، ولكن على اي انا هذا الشيء درتو على حساب يعني هاد الظرفيه اللي رحنا فيها. رحنا في واحد الظرفيه ديال يعني هذا الوباء اللي طاح علينا اللي هو الكوفيد 19. على اي كنتمنى تكونوا استفدتوا، ولو كان كنا في القسم غادي يكون بيان سور ان كور انتراكتيف، ولكن مع الاسف راه غادي تستافدوا ان شاء الله غير هكذا سور انترنت و ا ديستونس كما قالوا. اذا غادي نخليكم هنا، شي حاجه غادي تواصلوا معايا، شي حاجه ما فهمتوهاش، شي حاجه ما واضحاش غتواصلوا معايا. ودابا بيان سور عندكم ان اكزرسيس، راه عندكم ان اكزرسيس غادي تقدروا تخدموا دابا داك ليكزارسيس كيما درت لكم في هاد لا فيديو، كيما عطيتكم هاد لو دوكيومون هذا، غتقدروا دابا تخدموا ليكزارسيس ان شاء الله. اذا فاش غتخدموا ليكزارسيس تكملوه، وغادي نمشيو نكملوا عاوتاني في لو كور نتاعنا فين واصلين، غادي نمشيو ندخلوا في لا فاكتور افوار. الو نخليكم هنا، تحياتي والسلام عليكم.